هلا، سلام، أخباركم؟ أدري يعني حدثت الكثير من الأمور والسحبات وكذا يعني، بس أنا رجعت لكم هنا. المهم أكيد أول سؤال ليش أنتِ ساحبة؟ إذا ما كان أول سؤال ليش أنتِ حاطة النظارة الشمسية؟ مو عشان في شمس مشرقة مثل ما شايفين يعني، ولا عشان عندي متلازمة إيتاشي، تعرفوا يعني متلازمة إيتاشي، خطين طوال تحت العينين وكذا يعني. لا، بس عادي حتى لو عندكم متلازمة إيتاشي مو لازم تستحوا منها يعني، هذا دليل على الجهد والاجتهاد، فاهمين؟ يعني تقدروا تفتخروا بها مستقبلا. المهم بس لأنه يناسب وضع السحبة، بما أنكم سميتوني سحبة يعني، يمكن البعض كان في أمل إن أنا جالسة أكمل المانجا، بس يعني مو هذا السبب حاليا، ممكن مستقبلا. المهم سبب السحبة إني كنت منشغلة شوي بأمور الرجوع إلى الدراسة وكذا يعني. بعدها صار البحث عن السكن وأشياء كثيرة، تصريح، تعرفوا سوالف المطار من دون شي. ما كنت باموت في المطار صراحة يعني، بس كان في نعس بزيادة بسبب إنه 7 ساعات. إذا سمعتوا أصوات إسعاف سيارات شرطة عادي يعني، طبيعي في نيويورك، خصوصا في نيويورك. فالمهم اللي كنت أقوله، أيوة هذا فقط سبب السحبة. فقطعت السوشيال ميديا فترة يعني، سكرتهم كاملين عشان بس لا أنشغل وأشوف وش بيصير على وضعي. وبعدها قلت لما يصير اللي يصير سواء بالإيجاب ولا بالسلب نرجع بعدها مرة ثانية. بس هذا هو. أنا حاليا مو متجمدة أبدا يعني، درجة الحرارة -5، فعادي مو متجمدة مثل ما شايفين يعني، الوضع طبيعي. بنرجع إلى السكن إلى الغرفة عشان ما أبي أموت من التجمد لأني متجمدة حرفيا، وما أبي أورط اللي حولي، تعرفوا يعني من يكتشفني ومن يشوفني ويتورطوا بكيف يشيلوا كذا يعني، تعرفوا يعني لو الشخص. فخلنا نرجع أفضل إلى السكن عشان نكمل سالفة هذا الفيديو. إذا أنتوا شايفيني مو على بعضي بس ترى لأني متجمدة. فالمهم هيا نرجع إلى السكن. في شي ثاني ما قلته؟ أوكي خلاص، فمرحبا بكم. أعتقد أن الشمس مرات كانت مشرقة، سجلت شوي وبعدها المهم رجعت إلى الغرفة. ممكن بتشوفوها دائما في هذه الفيديوهات. لو سمعتوا أصوات بيبان تنفتح أو تتسكر أو أشياء ثانية، أنا هذه المرة ساكنة مع جماعة جيران روميتس يعني، سكن جماعي وكذا يعني. فأنا حاجزة كأني غرفة في السكن وليس سكن كامل وكذا يعني. فبحاول أكيد أخلي الفيديو أفضل مع التعديل وكذا، بحاول أشيل، بس لو بينت أصوات صراخ طيخ وأشياء كذا فيعني هذه مو قطوتي، هذا ناس جيران روميتس. اللي يصير المايك ما أدري وش صار فيه معي، يوشوش بزيادة، يبي أتأكد من إعداداته أو الأشياء من اللابتوب مو بس من المايك وكذا يعني، ما أدري ليش، أتمنى إنه ما اخترب مع الشحن وكذا. فالمهم اللي تكلمنا آخر مرة عنه في قبل ما أسحب، إني كنت أقول بسوي فيديو لرسومات المتابعين، لكن بعدها سحبت وقطعت بسبب الانشغالات اللي صارت طبعا، بس إني ما سويته لأن ما حسيت إني راح أسوي هذه الفيديوهات باستمرار، ما أحس إنه جوي أجلس وأقيم. يمكن البعض ما يعجبه تقييمي، وأنا أعرف إنه أكيد في ناس ما يعجبهم تقييمي أو أشياء كذا، وما أحس جوي أجلس وأقيم رسومات الآخرين. لا، حاليا الكلام مخلص، عذرا يعني صوتي شوي مع حلقي. بس المهم فبسوي شي بديل، لكن في شي بديل وهو إني أو نخليها للفيديو الجاي. شي بديل بسيط، بدل ما أسوي تقييم لرسمات المتابعين وأعرضهم في الفيديوهات، راح يكون في شي بديل بسيط يعني. ممكن يعجبكم، انتظروا الفيديو الجاي بتكلم عنه عشان ما تخلص أفكاري كلها في فيديو واحد. وأنا من النوع العادي لو عدت الفيديو 10 مرات وأظل مو راضية عنه، فالهدف في هذه السنة أن أسوي فيديو وعادي أمنتجه حتى لو مو عاجبني 100%، أو مو راضية عن الإضاءة، مو راضية عن الصوت، لحد ما التطور يكون أسهل ويجي أسرع كذا، فاهمين؟ يجي شوي شوي بدل ما أجبر نفسي إن كل شي يكون بيرفكت من كل فيديو أسويه، فاهمين يعني مشكلة البروفكشنست. فالمهم حاليا برجع مع رسمة ونتكلم شوي عن الرسمة وكذا يعني.
لكن قبل ما نذهب إلى الرسم بطلع نتمشى شوي ونصور لكم، يعني تعرفوا بعد حقوق الضيافة نصور لكم المكان شوي. يعني أنا من النوع اللي أضيف شوي مو واجد. وبالنسبة للمانجا مثل ما قلت حاليا موقفة عنها، إذا كان في شي الخاص مفتوح للمتنمرين. تعرفوا مرات صراحة التنمر يشجع، يعني مرات التشجيع والإلهام يجينا بطريقة غريبة بمشاعر مختلفة، فاهمين؟ يعني كذا مرات يجي من أغرب الطرق التشجيع والإلهام، مو معناتها أن أنا أشجع على التنمر أو أني أحب التنمر، فاهمين؟ لا، ممنوع، لا تتنمروا، إذا تنمرتوا راح تجيكم كارما. هذا هو. والحين نذهب شوي عشان ما نخلي الفيديو طويل وممل، ونرجع إلى الرسمة. هلا، وها أنا رجعت من جديد. نجي للرسمة. للتذكير أنا أرسم برنامج بينت تول ساي وتابلت واكوم انتوس برو لحجم الصغير. هذا الصغير ولا الوسط نسيانة صراحة. المهم، وبرنامج بينت تول ساي نزل له تحديث جديد قبل فترة بعد. أذكر متابعة رسلت لي على الخاص ولحد الحين ما حدثته صراحة، ما أدري ليش، مع أني اشتريت البرنامج. بس أذكر من موقع شفت شخص حاط كثير خامات وملفات ونحطها داخل برنامج الساي، وكم شغلة كذا بسيطة بعد وسويتها، وصار عندي خامات وأدوات أكثر من البرنامج اللي أول ما تركبه، يعني ما فيه كل هذه الأشياء. بحاول أحط لكم النسخة في رابط إذا حصلتها أو بحثت وشفت. المهم ما حملت الجديد عشان ما أصدع راسي وأحاول أرجع أحط الملفات وما تطلع لي مثلا، لأنه ممكن مغيرين استراتيجيات أو شيء. حاليا قلت خلني على ده، بس ممكن أحدثه لاحقا. مع إنه ما بتفرق معي صراحة، ما أستخدم الخامات إلا مرات قليلة في الرسم، مو دايما. ولو أبي أستخدم خامات بحملهم من النت من أي موقع وبضيفهم في البرنامج كلاير، وأضيفهم على الرسم عادي في لاير منفصلة وكذا يعني. والأدوات اللي أرسم بهم غالبا هم نفسهم الأساسيين. أستخدم الأير براش، الواتر، الإنك، البراش، الماركر، يعني ما بتفرق معي مرة، بس ما أدري يعني. كنت بحاول أرسم شي بستايل مختلف شوي صراحة بعد، بس غيرت رأيي بعدها. قلت بخلي محاولة تجربة ستايل مختلف في فيديو ثاني منفصل، عشان يكون عنوان الفيديو به يعني أحسن يكون كده منفصل. وبالمناسبة البعض يسأل ليش مرات تلوني بالرمادي أول. هو أنا مو دايما ألون تدرجات الرمادي وبعدها أضيف الألوان، بس مرات كده أسوي هذه الطريقة، ممكن مزاج وممكن عشان إن في هذه الطريقة أسويها لما أكون مثلا مو مقررة ألوان الرسمة. فاللي أسويه إني ألون كل شيء بالرمادي بتدرجات الرمادي في طبقة منفصلة، طبقة ملتبلاي، وأخليها فوق طبقة الرسمة الأساسية وألون بالألوان الرمادي فيها. وأظلل وأسوي كل التدرجات اللازمة للرسمة تقريبا بدون ما أفكر وش بتكون هذه التدرجات والألوان للرسمة، يعني أريح لمخي مبدئيا. حسيت أنه يختصر الوقت شوي علي، لأن ألون وأظلل كل شيء من البداية بس بالأسود والأبيض والتدرجات هم، يعني بدون ما أفكر بتدرجات وزحمة كل الألوان وتنوعها وعكسها وغيره، وده أسرع مبدئيا. وبعدها بحط لاير اوفرلاي وبضيف وبجرب الألوان، وبتبان متدرجة لأنها بتكون فوق طبقة التدرجات اللي عملتها بالرمادي. طبعا بيكون اللون كأنه أفتح شوي، بس عادي أنا بعدها برجع أظلل وألون أكثر بطبقات فوق هذه الطبقة. بضيف طبقة ملتبلاي أو عادية أو بعد اوفرلاي، وبعود أدمجهم وبرجع أضيف غيرهم من جديد عشان التأثيرات تبان أكثر وأوضح، والتفاصيل بعد تبان أكثر وأوضح. ومثل ما قلت لما أضيف طبقة الأوفرلاي وألون بالألوان فيها، بالغالب بيكون اللون أفتح بشوي من اللي اخترته لأنها بطبقة أوفرلاي، غير لما يكون بطبقة ثانية مثلا ملتبلاي عادة يبين أغمق، العادية بيبين نفس ما هو، الأوفرلاي دائما يبين أفتح. عشان كذا أنا أسوي أكثر من طبقة بعد الأوفرلاي، بس يعني هو يعطي كأنه مثل يكون مضوي شوي أو مشع شوي، فعشان كذا يعني يعطي تأثير معين.
وهذا اللي تقريبا أقدر أوصله لكم حاليا. وبس هذه السالفة حاليا، وهنا انتهيت من الرسمة وهذه النتيجة. الرسمة موجودة على الانستغرامي وعلى التيك توك، شوية من خطوات التلوين. وهنا بنكون وصلنا لنهاية هذا الفيديو. لا تنسوا لايك شير سبسكرايب لو عجبكم الفيديو، وشكرا على مشاهدتكم، وأشوفكم في الفيديو الجاي. مع السلامة. سلام.